السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم مع الجزء الثاني من هذه الدوره التكوينيه بالنسبه للمبتدئين. قبل ما نبداو الاخوان، كان واحد جوج ملاحظات مهمين بزاف، وهو انني عملت العنوان بالنسبه للمبتدئين، والملاحظه كانت كتسالي، وهي ان بالنسبه للمبتدئين غالبا ما كيكونش عندهم مع لي ريزيستونس، ما كيعرفوش كيفاش يتعاملوا مع لي ريزيستونس سيري باراليل الى اخره. فاذا ما كانش عندك مع لي ريزيستونس فمحتاجش تعمل لي ريزيستونس، ما تخدمش في الاول بلي ريزيستونس بصفه نهائيه باش ما تخربقش. خدم غير بالكونتاكت سيك، يعني خدم غير بلي كابل عادي. ولكن خصك تمشي للبروغرام، يعني اول بروغرام لو تيب دو كونيكسيون غادي تعملها واحد. هي نورمالمون كتجي لا سونترال كتجي بار ديفو تيب دو كونيكسيون دو، يعني خصك تعمل واحد ريزيستونس. انت ديك تيب دو كونيكسيون غادي تعملها واحد صافي، واحد يعني كونتاكت سيك. هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه، انا كنت كنخدم بديك الفيديو الاولاني، كانوا هناك بعض المقاطع اللي انا خدام و لا سونترال اليمونتي، يعني فيها سيكتور. ما تعملوش هيدا، ما عمرك تخدم بهذه الطريقه هذه باش لا سونترال ما يوقعش فيها شي ريسك، شي روتور ولا شي ماس ولا شي حاجه. وكذلك ايضا غادي نشوفوا واحد المقطع، غادي نشوفوه في الشونسي، يعني في الشونسي، واحد الشونسي صغير، لانستالاسيون لي تري سامبل. مره جوج ديتيكتوريس كلافي سيريان سونترال، يعني ما فيها حتى شي مشكل. غنشوفوا كيفاش كنبلاصيو لا سونترال، كيفاش الكلافي فين كنركبو ولا السيرين الى اخره. هاد لاكارت كومونيكاسيون كتجي في الكليب 8، كتجي البلاصه ديالها هنايا من تحت شي شويه. هيدا الفيش ار جي 45 هنا كيدخل معدل شي شويه. من الاحسن ندخلو الكابلي عاد ندخلو لاكارت، نبرونشيوها مع البريز انفورماتيكا ولا الروتور ديريكت، ونمشيو لي ريغلاج ديال لي بارامتر. باش نبارامتريو هذا الموديل لان ديال جيستيون ديستونس، خصنا نمشيو لهاد لو سيت هذا ديال teletech.ajax.com. اذا ما كانش عندك كونت معاهم غتفتح الكونت معاهم باش كيعطيوك لي كوردوني اللي غادي تونغوجيستريهم في الموديل لان. اذا كتعمل اي منيو يوزر وكتعمل لانسكريبسيون عادي بالايميل، المسائل كامله كيعطيوك اللوغين ومودو باس، وكتعمل لوغين. تدخل كتعمل نيو موديل، يعني موديل جديد، كتحدد اللوكال وكتحدد التيب ديال لا سوتر اللي عندنا اكليبس مثلا. التيب ديال كونيكسيون غادي نعملو اللان، نعطي واحد اسم مثلا، من هنا تيست مثلا، ونعمل اونغوجيستري. اون فوا نعمل اونغوجيستري غيصيفطوا لي لي كوردوني اللي خصني نبروغراميهم في لاكارت، غيصيفطوهم لي بار ايميل. هاد اللوجيسيال هذا اللي هو بروست، ساعة نشوفوه. ها هما صيفطوا لي هاد لي كوردوني هادو. هذا هو ديك الكيو ار كود اللي خصني نسكاني باش نسكاني في التليفون. انا هادشي هذا غنعملو غير التيست، من بعد غادي نمسح هاد، نعمل غونوفيلمون ديال يعطيني واحد الكود اخر هذا باش نتيستي به، ميمكنش نخليه ديريكتومون نكليون. صافي اون فوا كيسردو لنا هاد لي بارامتر هادو، كنمشيو كنفتحو اللوجيسيال ديال بروغراماسيون اللي هو هذا بروست. هذا بروست اللوجيسيال، هو هذا بروست. انا غنحتاج هاد الكابل يو اس بي اللي غادي هذا غادي ندخلوه في موديل ديال الكومونيكاسيون، وهذا غنعملوه في البيسي. نعاود نكليكي على بوطون دروا ونعمل ليغ لي بارامتر. هو عطاني هنايا لو بور نيميرو 3. اوكي 1 2 3 4 اوكي، وغيتخلي ديريكتومون في لاكارت لان. صافي اون فوا كومونيكي مع لاكارت لان، نجي هنايا الريغلاج ديال الريزو دي اش سي بي مزيان. ريغلاج ديال الريسيبتور هو هذا، هنايا كندخلو ديك لي كوردوني. عندك التيب ديال السيرفور ها هو تما، لادريس اي بي كاين تما، كاين انكريبسيون كاين تما، كلشي كاين تما. هنا الريغلاج هنايا كاين، هنايا هذا سيستيم اي دي. صافي اكونت نمبر، هادو كاملين غادي تعمرهم من الايميل اللي صيفطولك. اون فوا اون فوا يعني كتدخل هاد لي بارامتر صحاح، هاد الفوايون روج هذا كيتبدل كيولي اونفير. انا غادي نجرب ندخلهم كاملين. انا هزيت ديك لي بارامتر هنايا، عملت لهم كوبي كولي.
اكتيفي ريسيبتور برينسيبال نعملو اوكي. نمشيو نغيكلاج جينيرال نعملو سوفغاردي بعدا هو الاولاني. اوبسيرفي ديزابل اوبسيرفي نعملو انابل. التيب دو لا سونترال خصنا ناكتيفي ضروري التيب دو لا سونترال هي اكليبس. صافي نكوشيو هادي ونعملو ابليكي ونعملو ابليكي لا سيكسيون اوكي. ونجيو هنا نعملو بوطون دروا نكليكو بوطون دروا ونعملو اكريغ باش نترونسفيريو هاد لي موديفيكاسيون اوكي. بي سي ال دي 1 2 3 4. الكود ليتيليزاتور هو 1 2 3 4 0 0 0 0 0. وكيف ما طلع كتلاحظوا ها هو تبدل لو بور. اذا صافي الي كونيكتي على الانترنت. دابا نمشيو لابليكاسيون في التليفون ونمشيو للمنيو نعملو اجوتي ان سيستيم. سكاني لو كور كيو ار كود ونمشيو نديك لو كود كيو ار كود اللي عطاونا لو سيرفر اجاكس هو هذا. ها هو تسكانا اوتوماتيكمون. ها هو طلع لي اون لين هنايا. هنايا ملي كنفتحو كيعطيني لو كود اوتيليزاتور اللي هو 4 0 1 2 3 4 اوكي. وصافي السيستيم اوبيراسيونيل. باش نخدمو النوتيفيكاسيون يبقاو يوصلونا النوتيفيكاسيون في كل ايفينمون نجيو لهاد المنيو ونعملو بارامتر نبريكو على بارامتر. نوتيفيكاسيون كيما كتشوفوا هي ديزاكتيفي خصنا اكتيفيوها ونعملو لي زيفينمون اللي غادي يوصلنا فيهم نوتيفيكاسيون مثلا الارم ارمومون فاير ما عندنا شي ميديكال ما عندنا شي بانيك كاينس سبيسيال ما عندنا شي تامبر عندنا ترافل الا كان شي حاجه تيوصلنا عاود نوتيفيكاسيون صافي. كذلك هنايا عاود بوين روج نخليو الارم نخليو ارمومون فاير نحيدوها ميديكال نحيدوها بانيك نخليوها سبيسيال نحيدوها تامبر وترافل نخليوهم. مثلا دابا هاد الفارماسيا هادي مثلا محل صغير المدخل برينسيبال اللي عنده هو هذا. اذا غنضطر انني نعمل الكلابي من الداخل هنايا من الداخل ندخلو نشوفو من الداخل. وهذه فارماسيا صغيره كما كتشوف هنايا الكلافي عندي مع لابورتي ديال الدخله مباشره. وكاين واحد ديتيكتور هنايا في هذا لاكسي هذا وعنده حتى واحد بحال شكل واحد بيترينا من الجهه الاخرى. حتى تما كاين ديتيكتور جوج ديتيكتورز نقدروا نزيدو حتى 3 ديال ديتيكتور مزيانه. الديتيكتور الثاني هو هذا عملنا على حساب هاد البيترين هنايا صافي. وكلافي ها هو مع المدخل. في الاول كان عندي لا سونترال تما في هذا المدخل ما عجبتني شي ودرتها هنايا في هذا السده هنايا الفوقي درتها تما بديك البلاصه هذيك بالضبط باش ما تبقاش معيبه شويه مع الدخله باش كنحافظوا شويه على الاستيتيك وصافي. هنايا كما في هذا القنت هذا درت لها في هذا القنت هذا هنايا محيده وصافي. هذا كابل ريزو غادي نبرونشيه مع واحد الروتور عندي في واحد الجهه الاخرى هنايا لا كونيكسيون انترنت الكارت لان. هنا خرجوا لي كابل كاملين تريسيان خرج له الكابل هنا ديال الكاميرا وديال الريزو مسائل كامله خرجت هنايا. غادي ندير في ار جي 45 كما كتشوفوا هنا الكولوريس هو بلون اورانج بلون فير بلو بلون بلو فير بلون مارون بالترتيب. نعدل الفيش ار جي 45 ونبرونشيها مع الروتور. هاد الكارتلان عودت لي كوردوني عودتهم ما درتش لي كوردوني اللي درت في الفيديو حيت هادوك ظهروا في الفيديو. درت له لي كوردوني جدادين صافي وكونفيغوريتها عندي في لاتولي وجبتها مكونفيغوريه. ها هو غادي يولي اونفير ها هو بدا كي انيسياليزا ها هو صافي ها هو خدم ها هو الي كونيكتي دابا صافي. بالنسبه للسيرين البرونشمون ديالها هو هذا الزائد والناقص واللي كيتحكم في لاسيرين هو هذا البيض هذا اللي كيدير اكتيفيها وديزاكتيفيها. والتامبر هنايا ضروري التامبر لان لاسيرين ضروري خصها التامبر
وبما ان كتخرج 12 فولت في ديك بلوك ا، اذا خصني نعمل ديك الجامبر. هاد الجامبر هذا خصني نعملو في كونيكتيه وصافي، وكنسد لا سيرين، والمدخل ديال التامبر كندخلو في واحد لازون مثلا لازون 6 ونديكلاريها كوميتون زون ديال لوطو بروتيكسيون. انا حيد دائما كنحيد ديك الهوبارلو وكنحيد الباتري باش حتى كنسالي الخدمه عاد كنرجعهم باش ما كيديرونجيونيش، حتى كنتاكد بلي السيستم